Tous les matins, 7h, 9h, IMAD في la radio sur Shada FM. ما عرفتش علاش انت كنتي كتهضري وانا كنفكر في واحد القضيه كيديروها المغاربه بزاف. انا كطرى ليا بزاف. واش قولوا لي ما عمركم كطرى لكم وهاد كطرى لكم بزاف المرات في النهار في وسط الدار؟ اقول شنو واش كطرى لكم كتمشيو كتحلوا الثلاجه كتبقاو تشوفوا فيها وكتسدوها؟ والله الا عرفتي فين ما كندخل الدار ما عرفت علاش كان دابا كنفكر لا شحال من مره في النهار كتمشي كتحل الثلاجه وكتبقى تشوف هذاك الشيء واش مشى ولا ما عرفتش كتشوف واش داك الشيء باقي ولا تشفروه ولا كتحل كتبقى تشوف فيها وكتسد الثلاجه وكتمشي بحالك. والله تبصع عرفتي ديما كندخل انا للكوزينه فاش كنمشي للدار ديما كندخل للكوزينه عند الوالده ما كنقول لها والو كنمشي نيشان كنحل الثلاجه كنبقى نشوف فيها وكنسدها وكنرجع للبيت. عرفتي وليت دابا غير كندخل كتقول لي الثلاجه ما فيها والو والله راه ما تزاد حتى فيها حتى شي حاجه واش باغي تهز منها شي حاجه ما باغي الا نتوما كتحلوا الثلاجه في الدار وكتبقاو تشوفوا فيها وكتسدوها عيطوا لينا دابا باش تقولوا لنا نتوما على 05 22 36 10 36 الا انت كتحل الثلاجه وكتبقى تشوف فيها وكتسدها وكتمشي بحالك. انا كنديرها بحيت كنحل جو مدي جو مونجي شي حاجه ولكن كنعكز ابخي كنسيي يوزي الويب وي انا كنحلها كنبقى نشوف انا ديجا بعدا الكوزينه هذيك ساكن فيها كنجيب بيسي ديالي انت كتخلي الثلاجه محلوله لا كتكونيكتا من الكوزينه ديالي ونضرب مع الوالده على الكوزينه. علاش عندك الويفي تما عزيز عليا نريح في الكوزينه ولا نريح في البيت؟ لا مي سي فغي انا لا والله الا بصح ما كنفهمش علاش واش خايفين واش الماكله كتمشي غناخذوا معنا امل صباح الخير النور سيدي صافا امل لاباس عليك الله يحفظك انت كتحلي الثلاجه وكتبقى تشوفي عدلت اخويا الله القسم عدلت اخويا عباد عدلت جبتي لي الضحكه وحق الله بقيت كنفكر شنو غنطيب حليت عاود مشيت ثاني دابا عاود حليت طلعت جاوبت انا قلت واقيلا داك الشيء اللي بغيت ندير لقيته مازال في الثلاجه. المشكله كتحل ديك لابارتي انفيريور ومن بعد كتحل البلاصه اللي فيها الفريغو كتشوف عاوتاني اللحم مجمد تما وكتسد الثلاجه والله دائما كنديرها. واش بحال كتقلبي على شي حاجه وما كتلقايهاش؟ كنبقى نحل ولكن كان ميم بون كنفكر في هاد شي حاجه. ولقيتي بعدا دابا شنو والو ما لقيت شيء. شكرا امل انا ما جاب لي شي حاجه حطها فيها. شكرا بزاف امل ميرسي سيدي وشكرا. السلام عليك. ناخذوا نجاة من وجده. صباح الخير نجاة. صباح الخير عليكم. المشكله هذه تحليتي الثلاجه كتصرى لي كل خطره ماشي غير مره. كنكون نطيب ولا نكون هكا نمشي نكون سيرتو نكون مضروبه نمشي نحل الثلاجه نبقى نحلفها ونتفرج نبقى نتفرج. غير نجاة او موين في النهار شحال مره كتحلي الثلاجه وكتشوفي فيها وكتسدها؟ لا حسبت فيها كل خطره راني حليتها كل خطره راني نقبل عليها ونشوف ونبقى نقول واش بغيت. لا كتشوف دي فوا في دوك لي ياغورت وكتشوف الخضره وكتشوف داكشي كتبقى تشوف فيهم واحد جوج دقائق وكتفكر في شي حاجه ما كتعرفش ما كتشوف وكتسد واش شي نهار غتحل غتلقى داكشي مشى ولا ما فهمتش ولا يضرب بوحدو. صراحه حتى الاولاد ماشي غير انا حتى الاولاد كيجيو داخلين من برا يجيو ديريكتومون الثلاجه كما قلت انت يجيو ديريكتومون الثلاجه كيحلوها يشوفوا واش نقص فيها واش زاد فيها. ما عرفت. شكرا نجاة ميرسي بوكو. شكرا. هيا نمشي الدار البيضاء. ليلى صباح الخير. الو السلام عليكم. صافا ليلى يمكن جالسه وسط الثلاجه كتحل الثلاجه كتشوف الناس. لا انت يمكن العكس قلت لي دابا كنحل فيها وجاتني الضحكه. شي عقنا بكم اللي وسط الكوزينه لا وسي فغي وما كاينش شي واحد تيكون وسط الثلاجه وكيحل كيشوف واش الدنيا كاين شي حد وكيسد عليه وسط الثلاجه. كنحلها ما كنحل الفريغو كنسدو ثاني وشي حاجه ما ياك ما عرفت علاش بيزار هاد القضيه فينا حنا المغاربه بزاف. عادي لا انا الدريات بناتي حتى هما كيحلوا ماما الثلاجه حليناها سديناها ما كاين والو. مشكله دابا بحال كتسلم عليها السلام الثلاجه بخير لاباس عليك كتسدو كتشوف. اوتوكا شكرا بزاف. شكرا ليلى. وي واحد الحاجه اللي درناها وحنا صغار ما كاينش فينا اللي ما دارهاش. وي فاش كتحل الثلاجه وكتسدها بشويه باش تشوف واش الضوء داخل كيبقى شاعل ولا كيطفى. عرفتي شنو وكاين واحد الناس اخرين عاوتاني ماشي غير الثلاجه ديال التليفون اللي كيسيب كيشوف فيه وما ما كتشوف والو زعما واش كاين شي ما كتشوفش واش كاين شي كدير التليفون هكا وكتحطو. انت الا كدير بحال هكا عيط لينا دابا على 05 22 36 10 36 الا كتشوف التليفون ديالك 30000 مره في النهار وما كتعرفش علاش كتشوف التليفون ديالك. مصيبه. Non mais surtout t'as l'impression des fois qu'il vibre alors que non il vibre pas et derrière il a pas sonné. لا المشكله هو انه ما تيكونش في جيبك كاع وكتحس بيه فيبري ودي فوا كتشوف التليفون كتسنى هو يدوي معاك كتشوف فيه كتقول لهم لا حتى شحال بايت لك. مشكله هذه. جدنا نهضروا على هذا السوجي. Je t'en train de raconter mes news, toi tu penses à autre chose. فاش مشى لي انا التليفون راه 3 ايام وانا كنحس بفيبرو في جيبي.
لا مي سي فري القضيه التليفون ديال الثلاجه كدير التليفون كتبقى تشوف فيه بحال هكا واش كتسنى يشير عليك ولا ولا يصيفطك ميساج وما تبقاش تشوف فيها عافاك جو سي با سكي سباس بون بريف غادي نمشيو نشوفوا ديريكتومون لو دوزيام بوز بوز ديال هاد الصباح هذا يونس. وي دونك الدوزيام بوز ديال الصباح هو واحد المغربي اللي دار واحد الفيديو كليب على اون شونسون ديال شاروخان. وي اون شونسون هنديه. دونك فيديو كليب راه دار لو بوز دابا سور انترنيت راه شو واش عنده شي شطحه اسي سبيسيال؟ عنده شطحه اسي سبيسيال وعنده ديكور اسي سبيسيال حتى هو. وباش زادها باش زعما هاد السيد باش قتل كل شيء سي كو دار لا تراديكسيون لجحش. نطلب منك واحد الحاجه خناك بالله واش عندك لا فيديو؟ عندي لا فيديو حطها في لاباج فيسبوك ديال شادي الله يرحم الوالدين صافي دابا تو سويت ويلي من الخير. ميرسي بوكو شو ستوندار ناخذوا نبيله من الرباط. صباح الخير نبيله. صباح الخير. صافا نبيله؟ الو سي عماد صباح الخير. لا لاباس عليك كي داير بخير؟ كلشي بخير كلشي مزيان الله يبارك فيك. الحمد لله ميرسي. الو نبيله انت شنو المشكل ديالك التليفون ولا الثلاجه؟ بجوج اخويا. الوعره شنو هي؟ الوعره هي كتحل الثلاجه وكتشوف التليفون. كنتخافق ما كنعرفش نشوف الثلاجه ولا التليفون ولا عرفتي. نقول واحد القضيه الثلاجه حنا عندنا معها علاقه وطيده اون ديغي اختنا تجينا من العائله ما فهمتش حس المود كلشي لا ميم شوز. مي سي فري اما التليفون فحدث ولا حرج ولا عندنا مشكل فريمون سي فري. تحسي بيبي كنعسو حدانا كنفيقو كنطلعوا عليه كل ساعه كنشوفوا واش محتاج شي حاجه كنبدلوا لي دي فوا كنبدلوا لي لاكوك كنبدلوا لي الحوايج مره ضروري مره عرفتي فريمون اكثر من البيبي كنتهلاو فيه زعما سي امبرسيونون مي سنديرو هادشي اللي طلع. نبيله واش عمر شي نهار باغ اكزومبل انا طرات لي واحد النهار صونا شي واحد في الباب ومشيت حليت الثلاجه واش عمرها طرات لك انت؟ صح القضيه كتوقع بزاف. سي ريفلكس. لا انا بارفو كنبغي ندير شي حاجه اخرى كنحل الثلاجه. كنبغي باغ اكزومبل نمشي نشرب من هادي كنحل الثلاجه ما فهمتش علاش هكاك. مي سي فري ولكن هاد القضيه ديال شي واحد كيصوني في الباب كتمشي تحل الثلاجه داك اللي تيكون شويه كرشو كبيره شويه تياكل بزاف تكون مضروب على زين هادي عجبتني. لا يخطيكم شكرا. جورني وبرافو عليكم ليكيب واعره بزاف كتونسونا. شكرا يبارك فيك ميرسي بيان. لا يخطيكم انت واعره بزاف ميرسي بوكو لي زامي سي بون سالينا نمشيو نشوفوا الثلاجه اش فيها. لو بزبوز ديال الصباح مع يونس. وي لو بزبوز الصباح في لافاك لا فاكولتي الكليه وي لا الجامعه اين وحده فيهم الجامعه ديال الدغوا ديال السيونس. نو ما عرفناش واش ديال الدغوا ديال السيونس مي بون سي لا فاكولتي كيبان لك من الاستاذ كيبان لك غتكون ديال السيونس دونك اللي كان الاستاذ تكون ديال النظر ديال السيونس ديال النظر المهم يجاوب. دونك في لافاك نورمالمون باش كتاخذ دي نوت انت فاش كنتي كتقرا بو بروندر دي نوت اش كنتي ما وصلتش لافاك انا. لا قبل من لافاك قبل من لافاك ما فين هنا ريجيستر في ستار اش كنتي كدير نعم بو بروندر دي نوت. Non, il avait écrit de باش تكتب couleur. درس à l'époque non la tablette سبقتي انت. mais bien évidemment j'avais un big smartphone حلا كبير. انت ليلى؟ Non, moi j'avais mes crayons de couleur. Ça y est, je me suis arrêté aux crayons de couleur, ah non. Ça y est, maximum. مروان ما كنتش كتاخذ دي اللوحه لا حتى ماشي سي فري انا كنعقل على ليبوك عندي واحد القلم كبير فيه واحد شي شنو نقول فيه شي سميترو 50 سنتيمتر ديما كدير لي واحد الاستاذه ديال الفرونسي الله ياخذ فيها الحق هذا النهار هذا كنتي كتربي شي حد نعم لا كنت كيجيبوا لنا من برا ديك الساعه من الخارج كتبغي نعيق به في النهار شوف هذاك كدير لي كونفيسكي ما كتعطي لولادها واخا دونك هاد السيد دخل دونك اني ستوديون تا هو دخل لونفي الناس خدامين كان الكور ديجا كومونسي الكور دونك دخل تا هو ريح هز مع واحد الصاك واحد شويه تنتد الناس في لي ستوديون والبروف هذيك سمع باق مني داروا شنو لقاو وسط الصاك لا ماشي وسط الصاك مني داروا اشنو لقاو هو من داك الصاك جبد داك شيلو دونك حط داك شيلو قدامه الكيلوطي بداك شيلو طاق دونك السيد خدام كينوطي بداك شيلو في لونفي. اسكوزي لي لا فيديو وي عندي لا فيديو. عندك لا فيديو؟ عندي لا فيديو بصح والله تقدر تحط لينا في لاباج فيسبوك شاد اف ام صافي واخا ودير عماد في لا راديو عماد في لا راديو. سيروا شوفوا هذا السيد اللي سخن عليه راسو جاب بعد داكتيلو حتى نتوما عندكم هاد ليدي مي سي فري واش يقدر يمنعك الاستاذ الا جبتي معاك الداكتيلو لا ماشين ديال الداكتيلو Il peut rien dire. Ça y est, c'est bon. mais c'est dingue. Prends les notes. سميت باك طق مي تي في كوميساريات ما بقاش داكتيلو لا بيسي دابا لا مازال في شي هذاك سميتو بي سي
c'est. والله حتى مازال شي كوميساريه لا ولكن داك البيسي اللي ليكرون ديالو ماشي بلا مازال خصو صالون من اللور باش يجلس شي بانتيم 3 شنو هو بانتيم 3 بانتيم 3 بانتيم 3 Imad la radio. Sur Shada FM, le top 5 du jour. وي دي فوا كنلقاو دي ستاتيو ما كنفهموا والو كنديروا لايك وما كنفهمش علاش كنديروا لايك جيم باسكو فاح باسكو حيت صاحبك ولا باسكو خصك تبين ليه بانك راه خدام معاه ودي فوا كدير ان ستاتيو تري امبورطون الناس ما كيتسوقوش ليك وي بعض المرات كدير جيم باسكو ما كتلقاش جيم با لا دي فوا والله انا بعدا اللي ما كنفهمش سي كو دي فوا كتلقى شي واحد يقول لك جو سوي مالاد وكيديروا ليه جيم باغي فيك الخدمه ولا كدير باغ اكزومبل توفى ليا شي واحد كيديروا لك الناس جيم وقيلا عقلتي على واحد الحاجه كنتي درتيها انت في رمضان فاش تفرقعت لك روينه ديال الطوموبيل بيان سور الناس داروا لي جيم ودرت لك جيم الناس فرحانين تيفرحوا بك لان طرات لك مشكله جيم غنشوفوا لي بيغ ستاتيو وي مروان بين لي ستاتيو عاوتاني اللي ما كنفهمش هي ديك مورال 0%. مورال 0%. كيفاش مورال 0% بغيت نفهمها مورال 10%. زعما كيقول بحال لا باتري ديال التليفون الباتري فابل حتى هي كاين باتري فابل لا دي ستاتيو في شكل صاحبي كاين ستاتيو بان لي قبيله في شكل بزاف كاع في ديما راجا ما فهمتش واحد اخر فيه ديما وداد وي بيان سور الوغ توب 5 ديال الصباح هذا Numéro 5. Alors numéro 5 des statuts واحد السيد كاتب j'aime pas Facebook واش داك الفيسبوك تخليها ستاتيو سي t'aimes pas Facebook bref numéro 4 Numéro 4. pour que marié soit un motif d'absence valable واحد السيد خلى ستاتيو ما فهمتوش هذا Pour que marié soit un statut d'absence valable. لا un motif Un motif de... c'est-à-dire Il va falloir que je réfléchisse un peu. لا مي سي تري عرفتي علاش قال لك زعما باش حتى الا مشيتي للخدمه ولا شي حاجه تقدر تقول غير راه متزوج مع مرتي متزوج راه مشكله سي موتيف دابسونس Numéro 3. قال لك واحد ستاتيو خاص بعض الناس يشريو واحد الكتاب باش يتعلموا كيفاش يندغوا المسكه بلا ما يبرسطوا الناس بديك طرق ترطلق Il a écrit tout ça. Numéro 2. un statut ديال ودادين tu connais mais le père de connaît ne connaît pas que tu connais ça me dit quelque سي لو chose. بيغ ستاتيو اللي شفتو البارح ولكن جاوبوا عليه الناس est-ce que tu connais Coco mais le père de Coco ne connaît pas que tu connais Coco Numéro 1. واحد لو ستاتيو فيه واحد صاحبي سكيزو a passé un concours تكلاس الاول الثاني والثالث Non, c'est pas le pire. J'adore ce statut. j'ai trouvé ça نعطيكم un bonus قال لك واحد لو ستاتيو في en fait c'est des SMS surtaxés على 90 92 قال لك الا بغيتي تعرف لاج ديالك دون 10 ans صيفط ان ميساج على 92 90 8 درهم تديسي باغ اس ام اس مي يبرين لي جون بور دي كون وانا هادي الا بغيتي تعرف راسك دون 10 ans شحال غادي يكون فيك Les astuces malines de Leïla. L'astuce d'El Hatzbah, je vais vous parler qui fait, on peut déboucher le nez. Vous êtes enrhumé, vous n'arrivez plus à respirer avec toute cette vague de froid, bzaf diyal nas mrouhin, et ils n'arrêtent pas de renifler. Oui. Donc justement un délicum aujourd'hui des astuces pour vous aider à déboucher votre nez gratuitement, naturellement ou avec des recettes sahlin. On va commencer bada avec en versant chouïa dial hamad, ftobsel srer dial ma. Oui. Ratkhhaltom mzien et vous bon. Désolé de parler de ça dès le matin, mais il va falloir aspirer l'eau en fait par la narine et rejeter dans le lavabo. Et ça va aider à débloquer justement la circulation. تخلط مع الماء ياك الحمد. يتخلط مع الماء. Sinon on dit justement une autre astuce qui est tout aussi efficace. نتخلط معلقة كبيرة ديال الملحة, du gros sel, pas le sel de la cuisine, le gros sel, dans un bol rempli d'eau chaude et tu vas faire la même opération. Donc les deux recettes تقدر تديرهم تعاودهم plusieurs fois dans la journée. Sinon j'ai aussi une autre astuce. Par exemple tu as le nez bouché ou ma katnas, مزيان. تقدر دير quelques gouttes d'huile d'eucalyptus sur l'oreiller قبل ما تنعس. Ça va aider un petit peu à dégager les voies et à respirer beaucoup mieux. Et et dernière petite astuce, je vois que tu as tout le temps avec toi un paquet de mouchoirs. Investis un petit peu plus dans des mouchoirs, tu vois les mouchoirs verts à l'eucalyptus. Oui. Les mouchoirs. Voilà. Ah, d'accord. Et ben justement, à chaque fois que tu te mouches et que tu inspires après, les voies sont dégagées et c'est des petits trucs tout ça.
Tous les matins, 7h, 9h, Imad في la radio sur Shada FM. غادي نسمعوا لواحد الاكستري من الحلقه ديال الخيط الابيض، الاكستري اللي ما عمره ما داز القناه الثانيه، غير هو في المونتاج حنا ديما كنكونوا مخبين في واحد البلاصه، كاين واحد لا بوبيل ديال دوزام تيلوحوا فيها داكشي اللي ما كي حنا اوني كونيكتي ديريكتومون مع لا بوبيل دو لورديناتور داك لو مونتور اللي كيدير المونتور، كناخذوا داكشي اللي ما داش. غنسمعوا هذا الاكستري هذا. سنة 2018 أي منذ 10 سنوات قلت لي عملي يعني عملك في البناء هو اللي عرفك على عائشة الزوجة الأولى أم 3 البنات. جا الوالد قال للوالدة هاد البنت غنديها لولدي، عجباتو، بغيتها، ربيت عليها كبده، بغيتها ما نكذبش عليك. نعم. أنت قلتي لي أنا ما كنتش راضية على زواج هاد الولد لا الأول ولا الثاني. جات لي عند اختي قالت لي ولدك كيتزوج، قلت لها نعرف الشيطان، قالت لي ولدك كيتزوج، تديني للدار، مشيت صونيت في الباب، شدتنا وبعدتنا من الدار واحد شويه، بقينا كنهضروا، قلت لها حبيبه انت اللي عطيها بنتك العديل، قالت لي ياه هادشي ام العروسه، هذه ام العروسه. قلت لها ودرتي العرس ولا باقيه؟ قالت لي عاد نازلين في العرس. قلت لها قلت لها الوالده ديالو؟ قالت لي الوالده ديالو عيانه، راه صات فيها السكر مكرفه في كرسي متقاعد وعنده بنيته وحده كطيها غرس الماء كتشربوا. قلت لها قلت له مراتو؟ قالت لي مطلقه عنده معاها بنت. قلت لها حبيبه ها مراتو فيني قدامك قدام عينيك عايشه وها البنيات 3 وانا هي امه كي جيتك. عادل انت في هادشي كله حيت نتوما مشيتوا بعيد مع نسابك اللي كنتوا بخير وعلى خير، اش وصلكم لهادشي؟ تكتفت في العرس ديالهم ناس السداري بسباطي كيما هكا، ناس ما عرفتش عائلتها. شكون فك الكتاف؟ فكاتو هي عيشة. الناس كتكتف فيك وانت ناعس وفايق وعلى برجك وما شارب والو واتفقتي وما عرفتش شكون كتف. ما حسيتش انا تنص لقيت راسي مكتف. اللقاء الاثنين القادم بحول الله. بون هذيك السنه ما عمرو سي بون سالينا نمشيو نشوفوا الثلاجه اش فيها. Rendez-vous demain matin à 7h avec Imad Kotbi et toute son équipe.